بدأ موسم الخريف وبدأنا نشوف انميات بكميات كبيرة. عسى ولعل نحصل انميين او 3 جيدات نقضي بهم الموسم. والصراحة قبل ان يبدأ الموسم كنت مستبشر خير بسبب وجود انميات يبدو انها جيدة، والان بعد ان بدأ الموسم وشفنا نصف العدد تقريبا اقدر اقول اني سعيد بهذول الانميات اللي شفتهم، على الاقل اول حلقات منهم. وتكلمت في فيديو نزل قبل ساعة تقريبا عن ناناتسو نو تايزاي الحلقة الاولى، تقدرون تشوفون المراجعة وراح تطلع لكم العلامة الآن أو تلاقون الرابط بخانة الوصف إذا تردوا تشوفونها. الآن راح نتكلم عن تحفة فنية، ومو انمي فقط بل تحفة فنية فعليا، انمي بليد اوف ذا ايمورتال. لكن قبل أن نبدأ المراجعة لا تنسون دعمنا بلايك حلو مثلكم، والآن خلونا نبدأ. الآن قبل أن نتكلم عن الحلقة الأولى، فالإنمي أبدا مو مناسب للأطفال، مو فقط بسبب الدموية الكبيرة به، إنما حتى الكلمات والحركات مو مناسبة تماما، بل حتى الفلسفة الخاصة بالإنمي مو مناسبة للأطفال. الإنمي ممكن تعتبرونه إعادة إنتاج أو تكملة، لأنه تم عرضه سابقا بعام 2008 من قبل استوديو برودكشن اي جي، وهو أساسا يعتبر قصة قديمة. المانجا بدأت عام 1993. لكن أنا اليوم ما راح أتكلم عن الماضي، اليوم أريد أتكلم عن شيء مهم جدا، هو كمية الإثارة والمتعة اللي ممكن ينطيك إياها عمل متكامل بنظرك. لما تشاهد الحلقة الأولى من الخطايا السبع المميتة تحس إنه نظرك وتفكيرك تلوث بسبب الإحباط من الحلقة والاستوديو اللي خرب الإنمي من بدايته. بعدها تجي وتشاهد بليد اوف ذا ايمورتال وتحس إنه هذا الإنمي عمل لعقلك عملية تنظيف مكثف للي شفته سابقا من اول لقطة بالانمي، مثل ما سمعتوا، من اول لقطة لغاية اخر لقطة بالحلقة. ما تقدر تقول انه اكو لقطة ما كانت ممتازة جدا. الرسوم عظيمة جدا، الالوان ترجعك الالوان الزمن الجميل اللي كانت متناسقة مع بعض بعيدا عن الزخرفات وهذه الخرابيط. اما بالنسبة للموسيقى اللي كانت مستمرة بكل لقطة، وبكل لقطة مهمة كانت تعلى بشكل مفاجئ تخليك تندمج أكثر مع اللقطة المعروضة. أما بالنسبة للإخراج فممتاز أقل ما يقال عنه. صدقوني هذا الجهد والعبقرية بهذه 23 دقيقة اللي شفتوها صعب جدا تنعمل بمسلسل إنمي. ممكن نشوفها في فيلم إنمي نعم لأنه خسرانين عليه ملايين، لكن مسلسل إنمي لا، وهو متكون من 24 حلقة مو فقط 12 حلقة. صعب جدا أن تشوف هذا الجهد والإبداع 24 حلقة من مسلسل انمي. الان انا ممكن اقول لكم انا راضي عن الموسم من بدايته بسبب هذه الحلقة من هذا الانمي. انا راضي من الموسم من الان انه يكون فقط هذا الانمي جيد والبقية خليهم مش ما يسوون خلي يسوون. وممكن لاحظتوا شيء وهو الكلام بالانمي كان قليل جدا، لكن لما يتكلمون بالانمي مثل ما شفنا ففعلا مثل ما يقولون لما يتكلمون. اكو انميات تحسهم يتكلمون ساعات وساعات لكن ولا كلمة مركز وياها، لأنه مو مهم أغلب كلامهم. لكن تحفة فنية مثل هذا الانمي تخليك تنجبر تسمع كل كلمة وكل حوار دار بالانمي رغم أنه هو كان قليل جدا. الانمي مع أنه الانيميشن ممتاز جدا والموسيقى عظيمة جدا والإخراج شيء خرافي لا يعلى عليه لحد الآن بالموسم، والرسم عبارة عن تحفة فنية، لكن مع ذلك ينطيك قصة وحوارات فعلا تخليك مستمتع جدا بالانمي. انت كمشاهد تقدر تاخذ اكثر من حوار ولقطات وتحللهم وتاخذ منهم عبر بهذه الحلقة فقط. تقدر تاخذ حوار البطل مع البنت عن الاشرار وممكن كيف ياخذون دور الضحية على المود يوصلون لهدفهم. تقدر تاخذ حواره معاها عن انه صعب نلقى الخير والشر بين طرفين، لان الشر دائما يكون من منظور الشخص صاحب المصلحة للخصم مالته انه هو شرير. تقدر تاخذ قناعات الساموراي وبحثه عن ذروة الحب بطريقة جدا غريبة. حوارات قليلة جدا لكن كلها كانت معبرة بالحلقة، بالإضافة إلى أنه كل هذه الحوارات كانت مدعومة بشكل قوي جدا. أما بالموسيقى أو اللقطات المصاحبة والانيميشن القوي، اختيار الانمي للجو الظلامي تماشيا مع الحقبة اللي يمثلها الانمي كان اختيار ممتاز جدا. وهذا مهم جدا من وجهة نظري، أنه الانمي لازم يوازن بين الرسم والقصة. وتكلمنا بهذا الأمر سابقا لما تكلمنا عن كيميتسو
كيميتسو نو يايبا وقلنا بعالم بشياطين وعائلتك تؤكل امام عينك، مو جيد انه تخلي ملابس الشخصيات الوانها براقة جدا، تحس انه الانمي يفقد رونقه ويفقد قيمته، وفعلا هذا اللي حصل باول حلقات من كيميتسو. بالنسبة لانمي بليد فانه وازن موازنة جدا ممتازة بهذا الانمي. الان بعد نهاية الحلقة اقدر اقول انه الحلقة كانت ممتازة جدا من جميع النواحي. تقييمي للحلقة الاولى هو 10 من 10، وانتظرون بتقييم الحلقات القادمة اكيد، لكن هذا هو رأيي الشخصي والاهم هو رأيكم انتم حبايب. خلونا اسمع بالتعليقات رأيكم بالانمي اذا شفتوه، واذا ما شفتوه لحد لا نروحوا وشوفوه بسرعة لانه يفوتكم تماما. بالنهاية اتمنى منكم الاشتراك بالقناة وعمل لايك للفيديو. شكرا للمشاهدة حبايب، سلام.